واخيرا جابوه لي في اكسيون هذا الماسك هذا اللي كنت بارطاجيت معكم وعجبكم، راه كيطير البنات ما تيبقاش. عاودوا جابوه ديال l'avocat الزوين هذا، تيخلي لكم الشعر رطيطب. ودابا اختي بغيت نبارطاجي معاك حتى هذا ديال الزيت ديال اركان، مخدوم زيت اركان ديال المغرب، مجرباه بنت اختي هي معايا. شي حاجة اللي زوينه، وشوفوا لي الثمن ديالو، ديري لي غير 2 اورو و99. ها انتم البنات شوفوا لي بعدا كاين هذا اش عطاها، عطاها بالخضر، ça veut dire زوين. جيت كنجري الاكسيون على قبلها، هاد الريحة هذه اللي واعرة ديال la marque البنات، وفي بلايص اخرى راه غالية دايرة الثمن خيالي. اليوم اختي جبتها لك في اكسيون غير انت اختي اللي بغيتي تقادي la chambre ديالك ولا ديال بنيتك، جبت لك اليوم الحل من اكسيون. جبت لك هاد المخدات هادو اللي الله جابوهم شي حاجة فنه، ومعاهم اختي هاد ال plaid هادي، ومعاهم هاد ال tapis هادي اللي خديتها la chambre ديال بنياتي، شي حاجة فنه. كتجي كاينه الدايرة وكاينه المربعه اللي شي حاجة واعرة. اكسيون اختي راه ما كتلقايش معاه المشكل، اي حاجة بغيتيها كتلقيها. la crème هادي مجرباها الاخت ديالي، عرفتوا يا البنات كتخلي لك الوجه ديالك رطيطب وزوين بحال ديال les bébés. هاد الكريم هادي مخدومة بال aloe vera، والله يا البنات الا مجرباها اختي وشي حاجة زوينه، والثمن ديالها غير 2 اورو و99. وواعره هاد la crème ننصحك عليها. شوفوا لي الجديد ديال اكسيون، جابوا لكم هاد les fards à joues هادو شي حاجة زوينة، اللي بغات اختي تزنق ليا الحنيكات. جابوا لك اختي في ال marron، شوفوا البنات ال marron جابوا في الاحمر وجابوا في ال rose، شي حاجة زوينة. اول مرة كنلقاهم هنايا اختي في اكسيون. شوفوا لي البنات هانتوما اللي بغات اختي تزنق، اول مرة كنلقى هاد les thermos هادو هنايا في اكسيون زوينين، هادو ديال القهوة حليب البنات، جابوا لكم في اللوينات. شوفوا لي الشكل ديالهم، عرفتوا شي حاجة اللي زوينة، فيهم ايترو البنات، هادو فيهم 1 لتر، تيشدوا لكم يعني السخونيه 24 ساعة البنات، 5 اورو و95. عاودوا جابوهم هاد القراعي هادو راه ما تيبقاوش البنات، والله القسم الا كيطيروا هنايا في اكسيون ديال الزجاج، حيت بزاف الناس اللي سولوني واش ديال البلاستيك، هادو راه ديال الزجاج وكيتسدوا بحال هكا كيدوروا. وشوفوا لي الثمن ديالهم، هما البنات حطوا كمية كبيرة، ال moyenne ديالهم شوفوا الثمن ديالهم شحال، راه vraiment شي حاجة واعرة. اللي بغات اختي تنظم الكوزينة ديالتها ما عليك غير بهاد القريعات هادو. السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبتكم معايا الاكسيون، ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الحاجة اللي زوينة زوينة زوينة، وغادي نبدا لكم بها في اول فيديو، غادي نبدا لكم بها. عرفتوا شي حاجة اللي واعرة وغتعجبكم كما عجبتني انا، وجيت اختي خصيصا ليها ولقيتها الحمد لله. هنايا ما جيتش بوحدي، جات معايا بنت اختي، قالت لي خالتي واحد الريحة واعرة واعرة واعرة، وبزاف الناس تيشم كيبارطاجيوها وعجبتني صراحة. ما نكذبش عليكم البنات، ملي جيت دابا شميتها انا قبل من نبدا لكم الفيديو، شميتهم اختي بجوج. انا غنقول لكم الراي ديالي فيهم بجوج. انا شميت هذه بجوج زوينات، ولكن يا اختي عجبتني هذه الريحة ديال Yves Saint Laurent البنات، ياك؟ Black Opium. Black Opium البنات، Black Opium سميتها الريحة ديال Yves Saint Laurent، حمقتني البنات الريحة ديالتها. هذه اختي حتى هذه ريحتها زوينة، ولكن هذه حسن. انا جاتني هذه حسن هي البنات، noir حسن. عرفتوا شحال دايرة البنات هذه في النصيبي؟ انا غنخلي لكم la photo ديالها وغتشوفوا شحال دايرة في النصيبي. غالية غالية. قالت لي بنت اختي راه عرفتي راه دايرة الثمن غالي في بلايص اخرى، وهنايا يا اختي اش غنقول لكم، همزه همزه اختي ومازال سخونة، غير 9 اورو 95، 9.95. ريحه اختي ماركة واعرة. عرفتوا راه قلتها لكم البنات، اكسيون راه ولا كيجيب les marques، يعني les parfums ديال les marques، des grandes marques، يعني كيجيبهم باقل الثمن. هذه البنات انا غنديها دابا، غندي معايا وحده دابا اختي، دابا غادي ندي هذه زوينة زوينة، سميتها Black، ياك سميتها Black؟ Black، سميتها Black البنات، هاي عقلوا عليها. وفيها 100 ml، فيها 100 ml البنات. هاد الريحة اختي الا جيتي الاكسيون جي اختي خذيهم وخذي على حسابي. هذه اختي انا نكذبش عليكم الكحله غنديها دابا، حيت حمقتني حمقتني الريحة ديال Yves Saint Laurent البنات. غير غادي تجيو وغتقولوا اسماء عندها الحق، هادو اختي راه شي حاجة فنه. جيت على قبلهم، ولكن انا ضربت دوره غادي نصور لكم حوايج اخرى. قلت انا غنبدا لكم بالروايح، ملي كتكون شي حاجة زوينة وواعره وكتعجبني، والله يا البنات الا ربي شاهد عليا الا كنشارك معكم من القلب ديالي وبكل فرح وبكل سرور يا اختي، وكنبغي نعطيكم شي حاجة اللي زوينة. البنات انتم كيجيو الناس كيهزوا الكحله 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 البنات اللي ما عارفينش كيهزوا الحمراء، ولكن اختي الكحله نصحك عليها. هاكي اختي ديري لي وحده ديالي الشاريه واعرة البنات. هنايا البنات بغيت نشارك معكم هاد les sérums هادو اللي خداتهم دابا بنت اختي، قالت لي كنستعملهم زوينين. شوفوا لي l'application، ضروري ديروا هاد l'application. وريني هاد l'application باش ديروها البنات. انا نوريكم هاد l'application هانتوما البنات، هي هادي. يوكا. يوكا، سميتها يوكا البنات. هاد l'application سميتها، هي غنوريها لكم باش ها هي شفتوا معايا، ها هي يوكا. شفتوا البنات، ها هي هنايا يوكا، غادي تيليشارجيوها عندكم. اي produit جيتو هنايا الاكسيون جيو اختي وديروه البنات، ديروا شوفوا واش غادي يعطيكم. يعني كنعطيكم شي حاجة اللي عند تجربه، شي حاجة اللي زوينة. من بعد هادو هاكي غادي ديهم هادو، ياك ديهم. هادو غادي تديهم حيت vraiment تيطيروا. شوفي ال orange راه ما بقاش، ال orange ما بقاش. شتا البنات، ال orange طار ما بقاش حيت تيطيروا. ومن بعد هاد les sérums، la crème اللي بارطاجيت معكم المرة اللي فاتت البنات، ها هي انا دايرة هنايا حيت كنت هازاها، دابا بغيت نشارك معكم وهي تقول لي على les sérums. بالنسبة للبنات، هاد la crème ديال aloe vera هادي، والله القسم ربي شاهد عليا، البارح كنهضر مع اختي في الليل، اختي اللي في ايطاليا، كنهضر معاها، قالت لي اسماء كاين واحد la crème دابا باش استعملتها تقريبا شي شهر وزيادة وعطاتني واحد النتيجة زوينة للوجه ديالي. انا غندي منها دابا البنات، والله القسم غادي ندي منها وحده. قالت لي اسماء كديريها في وجهك في الليل كترطب لك la peau ديال الوجه. وشوفوا البنات، راه هي crème de jour، تقدري ديريها بالنهار وتقدري تستعمليها بالليل، يعني هاد la crème هادي كتستعمليها على الليل وعلى النهار. شي حاجة زوينة ديال aloe vera. والله يا البنات ربي شاهد عليا، ما كنبغيش نعطيكم شي حاجة اللي تضركم، والله شاهد عليا، كنبغي نعطيكم شي حاجة اللي تستافدوا منها، ماشي غير كنجي وكنصور لكم اي حاجة ولا شي حاجة مجربينها الناس، كيتكلموا عليها الناس كيقول لك زوينه، ولكن ملي كنبغي نعطيكم شي حاجة اللي مجربينها، يعني مجرباها انا ولا خواتاتي ولا شي حد من la famille، يعني كنثيق اكثر، فهمتوا؟ هذه راه زوينة البنات، هاد la crème بغيتك تاخديها، راه ديري ليها غير 2 اورو و 99. انا اختي كتستعمل واحد la crème غاليه، كتستعمل واحد la crème غاليه، ولكن قالت لي اسماء كندير هذه اليوم في هذا الليل، في اليوم في الليل، والغد كندير الاخرى يعني. ولكن قالت لي ملي كندير هذه، قالت لي وجهي كيصبح رطيطب ونقي وصافي ملي كدير هذه. راه بعض المرات كتلقاو حوايج يعني ارخص وكتلقاوهم فيهم الاستفادة اكثر من هذوك الغاليين. هذه نيفيا، هذه حتى هي قالت لي زوينه، بنت اختي قالت لي حتى هي مجرباها زوينه، هذه ديال نيفيا، راه كنت بارطاجيتها معكم. ايوا قلت لكم هذه هي، راه باش هزيتها لكم بحال هكا باش تشوفوها البنات. صافي البنات، عاودوا جابوا هاد l'aspirateur، هذه عي بانت ليا وقلت والله تنبارطاجي معكم. هذه اللي كانت عجباتكم راه ما كتبقاش. وواحد الاخت خلات لي في التعليق، قالت لي اسماء راني خديتها وجربتها، راه شي حاجة اللي قالت لي زوينه. انا ما نكذبش عليكم، ما مجربهاش، ولكن هاد البنت قالت لي مجرباها، ما فيهاش sans sac و sans fil، ما فيهاش الخيط، باش زوينة كتستنيها وكتاسبيري لتحت. بصح مزيان للشعر هذا ماسك. كيخلي لك. ملس. هذا حتى هو زوين البنات، هذا ماسك ديال اركان. يعني انا من بعد ما بارطاجيت معكم واحد la crème ديال الزيت ديال اركان، هذا ماسك البنات شي حاجة زوينه. قالت لي بنت اختي كنجربوا شي حاجة زوينه، هذا ماسك ديال الشعر، قالت لي كيخلي لك lisse. البنات عاودوا جابوا هذا الماسك هذا ديال الشعر اللي كنت بارطاجيت معكم، كيخلي الشعر زوين، هذا ديال l'avocat. البنات راه عاودوا جابوه الخضر، حيت الخضر ما كانش كيبقى، راه شوفوا دابا بقى منه غير كمية قليله. هذا راه عاودوا جابوه البنات حيت داروا ليه le retour، يعني كان rupture de stock. هذا راه عاودوا جابوه البنات، اللي بغاو راه داير ليه غير اورو و99. شوفي هذا او عطاها بالخضر البنات، شفتوا؟ ها هي عطاها بالخضر. ديما ديروا هاد l'application، عطاتها بالخضر. هذا راه زوين، ديري هذا نشوف. ها هو تا هو عطاتها بالخضر، شفتوا؟ راه تنقول لكم شي حاجة ما تنكذبش عليكم، وبغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش تعم الفائده. والله اختي راه جيت انا ودابا بنت اختي هكا باش نبارطاجي معكم بزاف الحوايج اللي يكونوا يعني زوينين اللي غتستافدوا منهم. هذا راه قالت لي واخده هي، وهذا راه كنت واخداه انا. هنايا غادي نبارطاجي معكم القراعي اللي عجبوكم بصراحه، يعني هاد القراعي هادو راه كيحطوهم هنا في اكسيون البنات، راه ما تيبقاوش، و surtout في هاد الوقيته هادي، يعني كما كتشوفوا دابا مع ان شاء الله قريب رمضان ان شاء الله، يعني كنبغيو نحتاجو هكا نديرو فيهم القطنيات، كنقادو كما قلت لكم المرة اللي فاتت، كنقادو اختي الكوزينه، كننظموا، يعني surtout رمضان، يعني كنبقاو مشغولين غير مع صلاتنا، مع كنكونوا صايمين، كنكونوا عيانين، مع عاوتاني كاين هكا الشهيوات، يعني كنكون الكوزينة كتكوني منظماها مقاداها مصايباها، يعني كيبان لك الشقة ديالك. انا بعدا كنقول لكم، انا يعني تنهضر لكم على راسي، عز عليا كنخمل الكوزينه، يعني la plupart ديال الناس كيخملوا هكا البنات، كيخملوا الكوزينة قبل من زعما رمضان، كتلقاي كلشي منظم مقاد، كتبان لك الشقه، يعني كيجيك ساهل. donc هادو البنات، هاد القراعي داير لهم 1.99 اورو و 99. بنات بزاف اللي سولوني قالوا لي واش زجاج ولا بلاستيك؟ لا الاخوات، راه زجاج ومن الفوق inox. ها انتم البنات، من الفوق اللقطة ديالتهم ديال inox وزوين، يعني كيتسدوا، ماشي بحال داك الموديلات اللي كيتسدوا غير كيتحلوا لك، هادو كيتسدوا هكا كيدوروا، فهمتوا؟ كيتسدوا كيدوروا. ال moyenne ديالهم دايرين لهم 2 اورو و 92، 62 pardon. هادو شو، ها انتم هادو كيجيو بحال هكا، هانتوما هادو كيجيو بحال هكا البنات، حتى هادو زوينين. هادو راه جابوا في الصفر حيت المرة اللي فاتت ما لقيتش الصفر، اللي بغات في ال doré ها هما جايبين في ال doré وجايبين في l'argenté. اول مرة كنلقى هاد ال doré هذا. شوف البنات، هما جايبين بزاف، وهادو دايرين 2 اورو و 2 اورو 49، تما كيتحلوا بحال هكا. mais هادو لا، هادو عندكم الصغار وعندكم ال moyen ديالهم كيدوروا، زوينين صراحه. البنات جبت لكم واحد الحاجة زوينة زوينة زوينة، بغيت نبارطاجيها معكم. هنايا كاينه في اكسيون اختي، كلشي كيجي وكيهزها من الجديد ديال اكسيون. انا غنوريها لكم البنات. هنايا كنلقى هاد الطبيصلات هادو، بعدا كاين غنوريكم هاد الطبيصلات كيجيو على شكل هكا قلب، فيهم هكا love. donc هادو الثمن ديالهم 2 الاورو 59، دايرين لهم 2 اورو 59. وهنا البنات كنلقى واحد الحاجة زوينه، عرفتي متشوقة باش نبارطاجيها معكم، متشوقة متشوقه. ها هي اختي اللي بغات اختي تزنق ليا الحنيكه، تسمحوا لي البنات حيت مع السيدة هذه ما بغيتش نديرونجا مع كانت كتهز. اللي بغات اختي تزنق ليا الحنيكات هذه البنات ديال fard à joues زوينة هذه. هذا البنات بحال كديري بحال شكل fard à joues. بغيتي الاحمر كاين الاحمر، كاين ال rose، فيه جابوا فيهم ثلاثة الالوان، جابوا فيهم البنات هانتوما، جابوا فيهم هذا اللوين هذا في ال marron، جابوا فيهم الشكل ديالهم كيفاش كيجي، وجابوا فيهم الاحمر وجابوا فيهم ال rose هذا بحال الحميمر rose foncé، وهذا شوية ال rose clair. شو فيهم ثلاثه، 2 الاورو واثنين وهذا 2 اورو 29 البنات، سمحوا لي. وجابوا لهم fard à paupières ديالهم هاد la marque هادي، هذا fard à paupières ديال العينين البنات 3 اورو و33، ديروا لهم غير 3 33. شتو البنات، وهنايا جايبين هادو les ballons ديال l'anniversaire فيهم 16 pièces، 2 اورو 99، داير لهم 2 اورو 99. نتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو البنات، الله يعطيكم الستر، بارطاجيو وفضلا وليس امرا، وديروا واحد j'aime، يعني الا كان ممكن يعني تقدروا ديروها، يعني ما غادي تخسروا حتى شي حاجه. نقول لكم زعما ما كان ممكن ما غتخسروا حتى حاجة اختي، باش الفيديو يطلع الناس اخرين يشاهدوا كما كتشاهدوا نتوما. انا داير معكم واحد المجهود كبير باش اي حاجة نجيبها لكم جديدة وتستافدوا منها. هادو البنات كاين في هذا اللوين في الاحمر وكاين في ال rose. شفتوا هادو كلهم فيهم هادشي كامل، تكون هكا عندك anniversaire، تكون عندك شي حفلة ولا هذا، فيهم 16 pièces. هاد les ballons زوينين تتزوقوا بهم هكا زوينين. هادو اختي شوفوا لي جابوا لكم هادشي يعني ديال بحال هكا ديال على شكل قلب. هنايا كاينه هادي love، كاينين هادو تا هما، هادو 79 سنتيم البنات، تيجيو هكا فيهم love. bon هادو ديال الماكلة بغيتو ديكورويو بهم وتسميتو. هادو لا ماشي حلال البنات، هادو ما كناخذهمش انا لولادي، ماشي حلال. كنت صورت لكم هادو بزاف البنات اللي كانوا عجبوهم بصراحه، يعني كيطيروا ما نكذبش عليكم البنات، زوينين. هو الثمن ديالهم داير لي 3 اورو، داير لهم 3 اورو 49، ولكن راه ما تيبقاوش البنات هنايا في اكسيون تيطيروا. كاين اختي الصفيفر هانتوما عرفتوا زوينين هادو تيجيو البنات تسوقوا ديروا فيهم هكا، يعني ديروهم ديكورو بهم هكا الكوزينة في اي بلاصه، وما تيبقاوش. هادو عندكم الكبار البنات راه ما بقيتش لقيتهم الكبار ديالهم. هذوك الكبار كنت خديت واحد انا، بزاف البنات كيسولوني عليه ما بقاوش حطوه، كون حطوه البنات نصوروا لكم، ما بقيتش لقيته. لقيت البنات هاد les paniers هادو حاطينهم زوينين بحال هكا الخبز غزالين، بحال هكا تبغيو ديروا الخبز هكا فيهم شبيكه زوينة حاطينهم، mais ما عرفتش هادو ماشي البلاصة ديالهم، هادو ماشي بلاصتهم. واحد هادو ديال Pâques juste derrière. Derrière. مع les œufs de Pâques، les petits paniers pour زعما نديرو les œufs. D'accord الدراري، d'accord ديال Pâques هما دايرينهم اختي، تقدروا حنا والو. حيت دابا مع هاد الوقيته ديال Pâques ياك كيحطوا هادشي. Bon هادو ديال Pâques، ولكن اختي قالت لك زعما تبقاي تقدري ديري فيه البيض ولا شي حاجه، ولكن اختي تقدري تستعملي فيها حتى الخبز، علاش لا؟ كضحك، تستعملي فيها الخبز علاش لا البنات. هانتوما زوينه، انا غنوريكم الثمن ديالهم شحال. حاطه لكم هادشي ديال Pâques هنايا البنات، ولكن ما بقاوش، ما لقيتهمش البنات هادوك الموديل. حاطين هادو ديال الشموع زوينين، هادو كديروا فيهم ربعه ديال الشموع. شو البنات كديروا فيهم ربعه كيجيو بحال هكا les photophores زوينين. كاين في هاد اللوين في ال doré وكاين في هاد الكحل هذا. شفتوا البنات فيهم ال doré وفيهم الكحل. هنايا البنات غادي نبارطاجي معكم واحد المخدات زوينين زوينين، شي حاجة فنه. هادو البنات هاد المخاد راه اول مرة تلقى هاد الموديل هذا، هما حاطينهم هنايا شي حاجة فنه. ديري ليهم البنات هادو هاد les coussins دايرين لهم 15 اورو 95، ولكن شي حاجة واعرة حمقوني. كاين فيهم ال rose وكاين فيهم ال gris. وجايبين هادو بالنسبة لهكا les chambres ديال البنيات حتى هما غزالين البنات، هادو شي حاجة فنه. حاطين بزاف ديال الجديد البنات، les plaids بحال هكا ديري plaid هكا في ال rose la chambre ديال بنتك وديري معاها المخيدات ولا la chambre ديالك، علاش لا؟ Les plaids عندهم زوينين البنات، راه قلت لكم وكنعاود نقول لكم ال qualité واعرة، دائما تيجيبوا الجديد البنات. بالنسبة les plaids هاد الهيدورات هادو les tapis الهيدورات اختي الهيدورات البنات هانتوما راه جايبين هادو، راه الماركة زوينة البنات، هادو راه الماركة فنه. فيهم ثلاثة ديال الاحجام، فيهم ثلاثة الالوان، فيهم ال gris فيهم الابيض وفيهم، حيت هادو جايبين qualité زوينه، بعض المرات ما كيجيبوش ال qualité زوينه، ديروا attention. يعني كاين بجوج ديال ال qualité، يعني كاينه qualité مزيانه ال premier choix وكاين ال deuxième choix، كاينين حتى هادو، ولكن هادو فنين هادو البنات، هادو واعرين، داير لهم 24 و9 و95، هادو واعرين البنات. فنين هادو شوية ال qualité moyenne. ها انتم 12 اورو و95، يعني قال لك زيد الماء زيد دقيق، ياكم عارفين البنات. هادو راه شي حاجة فنه، ديال لهم 24 و ديال لهم 24 95. voilà البنات، نتمنى الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. دوره خفيفة ظريفة مع اختكم اسماء، خليت لكم راحة الله مع فيديو جديد وبسلامه عليكم. شوفوا البنات، الا بغيتو تقادوا les chambres ديال بناتكم راه كاين tapis، كاين ال plaid، كاينين المخاد، كلشي اختي.